السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنكمل سلسلة برمجة جوجل شيت، سكريبت اديتور في جوجل شيت. كنا في آخر فيديو اتكلمنا ازاي أعمل قائمة في التول بار بتاع القوائم بتاع جوجل شيت فوق خالص اهو. أنا كنت عملت قائمة باسم محمد وعملت فيها ايتم، أول ايتم اسمه فوتبول، بس مكناش عملنا حاجة تشتغل على الايتم اللي مكتوب ده. فلو كنا دوسنا على كلمة فوتبول هلاقي إن هو مش لاقيلي دالة باسم لود ليك اللي أنا مسميها تحت الايتم اللي هو فوتبول ده. طيب، في الفيديو ده بقى هنتكلم ازاي أشغل الدالة دي وأخليها تشتغل. هكتب بس السكريبت بتاع الدالة دي، فهفتح السكريبت اديتور بتاعي وهيظهر فيه الجزء اللي أنا كتبته قبل كده. نعدل فيه حاجتين بس، أخلي القايمة بتاعتي ديت أسميها أصلا فوتبول، وبعدين أسمي الأيتم اللي جوه إنجلش بريميوم بريمير ليج. تمام. والدالة اللي هشتغل بيها اسمها لود إنجلش ليج. مجرد بس إن أنا غيرت الأسماء بس اللي أنا بشتغل بيها. جميل. وبالمناسبة السطر ده اللي هو فيه بنفذ فيه الأوامر على المتغير اللي هو ماي منيو، هو طويل كده وأنا مش شايفه، ممكن أنزله كده وبعدين برضو أجي عند أنزله برضو كده. برضو أنا هكتب كومنت اللي أنا شغال بيه. طيب، أنا هكتب كده إن ديت سبيشال فانكشن، يعني دالة أنا اللي عاملها سبيشال فانكشن ذات رun، يعني بتشتغل when the file is first opened or reloaded. الدالة دي دالة خاصة بيا، هتشتغل لما الفايل بيتفتح أو بيحصل له ريلود. أعتقد كده كفاية، كتبت كده كومنت. بعدين هخش بقى إن أنا عايز أكتب الدالة نفسها اللي أنا مسميها لود إنجلش ليج. فطبعا اللي أنا هعمله أروح كاتب كلمة فانكشن كده واكتب اسم الدالة ديت لود انجلش ليج وافتح كده قوسين. تمام. هكتب جواها، طبعا هكتب المتغير بتاعي الأولاني اللي هو هسميه شيت. برضو الأسماء ديت أنا اللي بسميها، عايز تسميه شيت عايز تسميه حاجة تانية براحتك. وجوه الشيت ده طبعا الخطوة الأولانية المعتادة اللي أنا بعملها كل مرة، بفتح الآب اللي هو سبريد شيت آب وبقول له get active sheet. بقفل، بفتح القوس بتاعي وبعدين بعمل السيمي كولون بتاعتي. طيب، ممكن برضو احط كومنت هنا في الاول. الكومنت ده هكتب ان الدالة دي بتعمل ايه او السطر ده بيعمل ايه
بيعمل get the active sheet. انا دلوقتي جبت الاكتف شيت بتاعي. بعدين برضو هعمل متغير تاني، هدوس تاب كده واعمل متغير تاني. المتغير ده انا هسميه ليج اس اس. تمام، هسميه كده ليج اس اس، اللي هو ليج يعني اختصار للليج سبريد شيت. واقول له سبريد شيت اب، وعايز اوبن امر كده اسمه اوبن باي اي دي، يعني افتح لي الملف بالاي دي، افتح لي ملف بالاي دي. وهفتح القوس بتاعي. انتوا فاكرين طبعا الاي دي بتاع الملف اللي انا شرحته قبل كده. هخش على الملف اللي انا عايز يجيب منه داتا معينة اللي هيخلي الفانكشن تشتغل عليه، وهجيب الاي دي بتاعه. ادي الاي دي بتاعه، كلمة edit، واعمل له كده كوبي. بعدين اروح برضه على سكريبت اديتور بتاعي واكتب ما بين كوتيشن كده الاي دي بتاع الفايل. يبقى انا دلوقتي عشان انا فاتح فايل جديد وعايزه يجيب داتا من فايل تاني عندي في الدرايف بتاعي، فخليت عملت متغير اسمه ليج اس اس، هيفتح السبريد شيت وهيجيب لي يفتح لي فايل بالاي دي بتاعه. الفايل بتاعه اهو، وكتبت الاي دي. تمام كده. هاجي برضو هعمل كومنت هنا واكتب ان انا استخدمت الامر ده، ان انا فتحت different spreadsheet from drive عن طريق السبريدشيت اي دي. تمام، ده الامر بتاعي. يبقى انا دلوقتي الفايل بتاعي اللي انا فاتحه اللي هو مفتوح اصلا، جبت منه الاكتف شيت، جبت الشيت اللي انا واقف عليه جوه الفايل بتاعي، جوه الفايل بتاعي اللي هو ده اللي اسمه الاكتف شيت. ماشي. بعدين عملت قلت له عملت متغير تاني ان هو يخش جوه السبريد شيت اب ويفتح لي بالاي دي الملف اللي انا حطيت فيه الاي دي، الملف اللي هو هيجيب منه الداتا بتاعة الدالة اللي انا عايزها. طيب دلوقتي انا عايز اعمل متغير عشان يجيب لي الداتا ديت، فاعمل متغير. المتغير ده هسميه ليج شيت عشان اجيب الشيت اللي انا عايزه جوه الفايل اللي انا حطيت الاي دي بتاعه. فالليج شيت ده هخش جوه الليج اس اس اللي هو فوقيه واقول له get sheet by name، الامر اللي هو اسمه get sheet by name، ان انا عايز اجيب شيت من جوه الفايل ده by name. انا عارف ان الفايل بتاعي اللي انا اجيب منه ده اللي هو ده، انا عايز الشيت اللي هو اسمه جدول المباريات ده، انا عايز الشيت ده عشان الفايل ده جواه شيتات كتير اهي. فانا عايز الفايل اللي هو اسمه جدول المباريات. جميل. فانا اقول له get sheet by name وهفتح القوس بتاعي وهفتح الكوتيشن واكتب جدول المباريات. بعدين منساش في آخر السطر بتاعي السيمي كولن.
طيب هعمل متغير تاني اسميه هو انا افضل دول بس اخليهم كده بالايه، بالسمول كده. طيب هعمل متغير تاني، المتغير التاني ده هسميه ليج رينج، اخليه يحدد الرينج اللي انا عايزه. ماشي. فانا جوه الشيت بتاعي اللي هو جبته من المتغير اللي قبله، اللي هو المتغير اللي اسمه ليج شيت ده، هقول له الامر اسمه get data range. انا عايز get data range ده. جميل. وهحط قوسين والسيمي كولون بتاعتي، وهعمل متغير كمان اسمه ليج value او ليج values. عايز اغير ده بخليه كده بالاسم ده. اخش جوه الليج رينج، الرينج بتاعي، اخليه ينفذ امر get اللي ينفذ امر getValues. getValue دي لو هيجيب قيمة واحدة، انا عايز هيجيب قيم كتير فهخليه يعمل getValue. تمام. طيب انا ممكن برضو احط هنا كومنت على الجزء ده، ان هو بيجيب the sheet DataRange and values. كومنتات بسيطة كده بكتبها تخليني أعرف أنا بكتب إيه بالظبط، عشان أخلي السطور بس كده تبقى في وسط الشاشة. يبقى أنا كل اللي أنا عملته دلوقتي الجزء الأولاني ده اللي عملت بيه القائمة بتاعتي، اللي هي كان اسمها محمد بس أنا غيرت اسمها وخليتها فوتبول، وخليت الأيتم اللي هنا اسمه إنجليش بريميوم ليج، الدوري الإنجليزي. جميل. خليته هو إنجليش بريميوم ليج، والقائمة اسمها فوتبول. طيب والايتم اللي هو في القائمة ده لما ادوسه يشتغل دالة اسمها لود انجلش ليج، لود انجلش ليج. تمام. والله الدالة دي برضو بقى انا هعرف الدالة دي عشان لما ادوس عليها تشتغل، فكتبت فانكشن وكتبت اسم الدالة دي. بعدين فتحت الشيت، عملت متغير اسمه شيت عشان افتح الاكتف شيت اللي انا شغال عليه جوه الفايل بتاعي، اللي هو ده. طيب وعملت متغير تاني، المتغير ده سميته ليج اس اس، ليج سبريد شيت. فتحت السبريد شيت اب وخليته يفتح لي فايل تاني عن طريق الاي دي، الفايل ده جواه الداتا اللي انا عايز اجيبها. وبعدين عملت متغير اسمه اللود شيت عشان ليج شيت، عشان اخش جوه شيت معين جوه الفايل عن طريق اسمه، وجبت اسم الشيت اهو اللي انا عايزه. وعملت متغير عشان رينج الداتا، جاب لي جيت رينج. ومتغير تاني اسمه values عشان يجيب لي الفاليوز بتاعت الرينج اللي انا هحدده ده. دلوقتي بس فاضل حاجة واحدة، ان انا احدد بقى، اخليه يخش جوه الشيت اللي انا عايزه دوت، ويجيب الرينج ويجيب الفاليوز بتاعتي. جميل. فانا دلوقتي هشتغل، خلينا واضحين كده عشان نبقى مركزين بس. انا دلوقتي هدي اوامر في الشيت اللي انا واقف عليه، اللي هو الشيت الاكتف جوه الفايل بتاعي، اللي انا عملت له متغير اسمه اهو، اسمه شيت، اللي انا عملت له متغير اسمه شيت. يبقى انا هكتب شيت لان انا عايز اشتغل على الاكتف شيت بتاعي اللي في جوه الفايل اللي انا فاتحه. جميل. جوه الشيت ده هقول له get range
وافتح القوس وهكتب له الرينج بتاعي كعمود، كصف وكعمود، 1 1. تمام. وبعدين هعمل كوما. الكوما ديت اهي. لما انا كتبت الكوما انا عايز دلوقتي اكتب عدد الايه، نمبر روز، عدد الاعمدة، عدد الصفوف اللي انا هجيبها، عدد الصفوف اللي انا هجيبها. ممكن اعمل كوما كمان واكتب عدد الاعمدة اللي انا هجيبها. طيب انا عايز بقى اجيب الاعمدة والصفوف دي من الشيت بتاعي اللي هو فتحته بالاي دي بتاعي، اللي انا فتحته من الليج اس اس والليج شيت. يبقى انا عايز اجيبه من الليج شيت بتاعي اللي انا دخلت جواه القيم بتاعتي، الرينج بتاعي من جوه ليج رينج. فانا هكتب ليج رينج عشان ده اللي انا هطبق دلوقتي، اللي انا هجيب منه الرينج. واجيب جيت واقول له جيت هايت. ماشي. يبقى انا دلوقتي عشان نبقى فاهمين بس، انا في الشيت اللي انا فاتحه جوه الفايل بتاعي اللي هو فاضي. جميل كده. قلت له هتجيب الرينج. ماشي. الرينج ده من جوه الشيت ده من اول رقم 1، العمود رقم 1 او الصف الاول رقم 1 والعمود رقم 1. فاضل لي ارتفاع الرينج ده وعرضه. طب هيجيب الرقم بتاع ارتفاع الرينج ده او عرضه ازاي؟ من الشيت اللي هو جدول المباريات في الفايل التاني. هيجيب لي الهايت بتاع الخلايا بتاعته، هيجيب لي ارتفاع الداتا بتاعته اللي هو من الصف رقم كام للصف رقم كام، وهيحط القيمة دي هنا. طيب والعرض بتاعه برضه هستخدم الدالة اللي هي ليج استخدم الدالة اللي هي ليج رينج، وهقول له ساعتها جيت وايتس. تمام. فعشان يجيب لي عدد الأعمدة. تمام. وجوه برضه جوه الشيتس بتاعي ده هقول له set value. الفاليو ديت اللي هي من الليج فاليو، لان هو في الامر ده جاب لي الفاليوز. معلش انا دول هحطهم بين قوسين لان دي الفاليو اللي انا عايز اجيبها. وهعمل سيميكون.